السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو النهاردة هنشتغل نوع من الخيوط اسمه مكرمية سلسلة. الخيط بيجي ملفوف على شكل بكر، وده طبعا بيسهل علينا الشغل. هحط لكم رابط الجروب اللي جبت منه الخيط في الديسكريبشن بوكس. الخيط يتمتع بانه مرن جدا وسلس في الشغل، وكمان فيه لمعة، يصلح لأكتر من مشروع في الكروشيه. الفتلة الواحدة مكونة من 6 فتلات، واخدة شكل الشريطي وليست الاسطواني. قبل العمل بلسع الخيط علشان ما يكرش مني. وزن الشلة حوالي 250 جرام. هستخدم مقاس إبرة 4 مليمتر على السمك ده. فنانات كتير هتقولي المقاس صغير، ولكن أنا حابة الشنطة تكون مدعمة بشكل كبير مع شدة ايدي في الخيط. فلكن مطلق الحرية في المقاس اللي انت عايزاه واللي بتحسي براحة في الشغل بيه. عدد سلاسل البداية 5 سلسلة. هرتفع سلسلة وهبدأ أشتغل في الحلقات الخلفية من السلاسل. السلسلة اللي قبلها مباشرة في البروز هشتغل غرزة حشو، واللي بعدها غرزة حشو على ال5 سلاسل. هرتفع سلسلة واقلب الشغل، وهبدأ أشتغل في أول غرزة تحت حرف الفي غرزة حشو. وبنفس الطريقة هكمل أرتفع سلسلة وأقلب الشغل، وأبدأ أشتغل على ال5 غرز حشو. هستمر بنفس الطريقة إلى أن أصل ل26 سطر من غرزة الحشو. انتهيت من شغل 26 سطر من غرزة الحشو. هرتفع سلسلة وأقلب الشغل، وفي أول غرزة تحت حرف الفي هشتغل تزايد في غرزة الحشو، يعني غرزتين حشو في نفس الغرزة، وفي نفس الغرزة بشتغل التانية. هكمل حشو فردية، حشو فردية، حشو فردية، وفي الغرزة ال5 والأخيرة اهي هشتغل برضو تزايد حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل حشو. الشكل بيكون كده، تزايد في الأولى وتزايد في ال5 والأخيرة. هرتفع سلسلة وأقلب الشغل، وفي أول حرف في هيقابلني بعد غرزة الارتفاع هشتغل تزايد حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل حشو. هكمل غرز حشو فردية
إلى أن أصل للغرزة الأخيرة. وصلت للغرزة الأخيرة أهي، هشتغل فيها تزايد. طبعا ملحوظ جدا إن التزايد ابتدى يظهر معايا في منطقة اللسان. هستمر بنفس الطريقة في كل سطر، هعمل تزايد في الأولى وتزايد في الأخيرة إلى أن أصل لعدد غرز 25 غرزة. انتهيت من 10 سطور، 2 4 6 8 10 تم فيهم التزايد في الغرزة الأولى والأخيرة من كل سطر. وصلنا لعدد 25 غرزة. دلوقتي هرتفع سلسلة وهقلب الشغل، وفي أول غرزة هتقابلني بعد غرزة الارتفاع تحت ضلعين الغرزة هشتغل غرزة حشو. هبدأ أشتغل مجموعة من السطور الثبات دون تزايد. عدد سطور الثبات اللي هشتغلها 60 سطر دون تزايد. هنتهي من عدد سطور ثبات 60 سطر وهرجع لكم تاني. انتهيت من شغل 60 سطر من غرز حشو الثبات دون تزايد. هنا بداية سطور الثبات وهنا النهاية، 60 سطر. دلوقتي هرتفع سلسلة وهقلب الشغل وهشتغل تناقص في أول غرزة وتاني غرزة. بدخل الإبرة واسحب الخيط، معايا حلقتين على الإبرة، وفي الغرزة اللي بعدها مباشرة بدخل الإبرة واسحب الخيط، معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات دفعة واحدة. وبكده دي بتكون غرزة تناقص وفي غرزة الحشو. وبعد كده بشتغل غرز حشو فردية بشكل عادي. إذا همشي بشكل عكسي. ابتديت الشنطة بغرز تزايد في الأولى والأخيرة، هبدأ هنا أشتغل غرز تناقص في الأولى والأخيرة. نكمل غرز فردية. وصلت لآخر غرزتين في السطر هشتغل فيهم تناقص اللي قبل الأخيرة والأخيرة. وارتفع سلسلة واقلب الشغل، وبنفس الطريقة في أول غرزة هتقابلني واللي بعدها مباشرة هشتغل تناقص. وبعد كده هشتغل غرز حشو فردية عادية. هفضل ماشية بالطريقة دي إلى أن أصل
ل5 غرز، يعني أسطر التناقص هتكون 10 سطور. هنتهي من 10 سطور التناقص وهرجع لكم تاني. وانتهيت من شغل 10 سطور تناقص لحد ما وصلت لعدد 5 غرز زي ما انتوا شايفين. هرتفع سلسلة واقلب الشغل، وفي أول غرزة هشتغل غرزة حشو بدون تناقص. هشتغل عدد 5 سطور من غرز الحشو بدون تناقص، يعني 5 سطور ثبات بدون تناقص، وهرجع لكم تاني. انتهيت من شغل 5 سطور من غرز الحشو زي ما انتوا شايفين. دلوقتي هبدأ أكون الإطار الخارجي للقطعة من غرز الحشو في نفس الغرزة اللي انتهيت عندها. بشتغل غرزة حشو علشان أكون الكيرف للقطعة، وبعد كده في كل فراغ هيقابلني هشتغل فيه غرزة حشو. أول فراغ أهو بدخل بالإبرة واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. أهم حاجة شدة إيدك، لأن في المرحلة دي انت بترسمي القطعة. الفراغ اللي بعده بشتغل غرزة حشو، الفراغ اللي بعده بشتغل غرزة حشو. همشي بالطريقة دي لحد ما اوصل لبداية منطقة سطور الثبات. لو تلاحظوا معايا انا دلوقتي هبدأ في السطر اللي ابتدينا في التناقص اهو، دي غرزة التناقص زي ما انتوا شايفين. هدخل ازاي؟ هدخل في الفراغ، دي غرز التناقص. هشتغل ازاي عليها هنشوف مع بعض. بدخل في المنطقة دي، يعني بدخل تحت غرزة التناقص كاملة زي ما انتوا شايفين عشان تديني الشكل ده. الفراغ اللي بعده بدخل بالإبرة وهكذا. هنتهي من منطقة سطور التناقص لحد ما اوصل لأسطر الثبات. ووصلنا خلاص لأول سطر من سطور الثبات اهو. هتلاحظي ان مفيهوش تزايد، وفي نفس المنطقة من الجانب الآخر اهو. الغرزة دي هشتغل فيها 3 غرز حشو.
3 غرزة حشو، ادي الاولى وادي التانية وادي التالتة، لان ده هيديني شكل البروز وتحديد القطعة زي ما انتوا شايفين. الغرزة دي مهمة جدا وتحديدها مهم جدا. بعد كده هشتغل غرز حشو عادية في كل فراغ هيقابلني، يعني هشتغل على 60 سطر زي ما انتوا شايفين. هكرر عليكي تاني، في المرحلة دي انتي بترسمي حدود القطعة، يعني كل شوية او كل غرزة تفردي بايدك علشان تحددي زي ما انا بعمل كده. شايفين؟ زي ما انتوا شايفين بالشكل ده لازم ترسمي حدود القطعة. هنا غرزتين وهنا غرز فردية، وبداية سطور الثبات بشتغل 3 غرز، وفي نفس الطريقة في الجانب الآخر هشتغل 3 غرز. هكمل وهرجع لكم تاني. ووصلنا خلاص لآخر فراغ هشتغل فيه غرزة حشو، وبكده تكون انتهت القطعة. هفنشها، وده هيكون عن طريق اني افصل الخيط وعن طريق ابرة التنظيف ابدأ افنش الشغل. بدخل بالابرة تحت ضلعين اول غرزة خالص من بره لجوه تحت حرف الفي، واقرب المنطقة ومن جوه لبره في قلب حرف الفي، وبكده نكون كوننا حرف الفي في منطقة الكيرف بالشكل ده. ده طبعا فينش احترافي. دلوقتي هبدأ انضف الخيط والسعه عشان ما يكرش مني. في المرحلة دي بعد ما بننتهي من فينش القطعة لك مطلق الحرية انك تدعميها بالبوري او بالشبك. انا هنا مش هدعمها لاني اشتغلت بمقاس ابرة صغير، فالقطعة مدعمة بشكل كبير. الخطوة اللي بعد كده باجي عند الغرزة اللي اشتغلت فيها 3 غرز وبعلم اول غرزة من اسطر الثبات بالماركر، ونفس الكلام في الجانب الاخر بعلم الغرزة دي وهي تعتبر اول غرزة في اسطر الثبات اهي بالماركر، وكذلك الجانب الاخر.
من بداية العلامة لنهايتها 60 غرزة، يعني 60 سطر. منطقة القاعدة هحددها حوالي 14 سطر، وعلى هذا الأساس هبدأ 14 غرزة لتكوين منطقة جوانب الشنطة. دلوقتي هبدأ أكون جوانب الشنطة، يلا بينا. دلوقتي هبدأ أشتغل جوانب الشنطة. عدد سلاسل البداية 14 سلسلة. هرتفع سلسلة وأقلب الشغل، وهبدأ أشتغل غرز حشو في غرزة ظهر السلسلة أهي. هستمر بالشغل بنفس الطريقة على 14 غرزة. هرتفع سلسلة وأقلب الشغل، وفي أول غرزة حشو هشتغل غرزة حشو على باقي الغرز أو على باقي 14 غرزة إلى أن أصل ل23 سطر. هشتغل قطعتين بنفس الطريقة، هخلصهم وهرجع لكم تاني. دلوقتي حابة أقيس معاكم أبعاد الشنطة. العرض معايا وصل ل23 أو 23.5 بالتقريب، والطول من البداية للنهاية 87 سنتي. وكمان حابة اقيس معاكم ابعاد قطعتين الجوانب. لو انتم ملاحظين انا هنا ما اشتغلتش على حواف القطعة، هقيس معاكم طول وعرض. الطول 19 سنتي، والعرض 12 سنتي. دلوقتي هبدأ مرحلة تشبيك وتجميع القطع. وضع العلامات مهم جدا جدا، لأنها هي اللي هتخلينا نبدأ شغل التجميع، فأنصحك إن دي خطوة ما تتخطيهاش. البداية بتكون من الغرزة اللي فيها العلامة، بدخل تحت حرف الفي بالإبرة، وفي القطعة بدخل تحت حرف الفي في السطر الأول أهو بالشكل ده. وابدأ أسحب الخيط وأخرج من المكانين كاملين، واشتغل غرز منزلقة في الغرزة اللي بعدها مباشرة تحت حرف الفي اهي، تحت حرف الفي، وابدأ أدخل في أول فراغ يقابلني أهو، أول فراغ، وأسحب الخيط وأخرج من الغرزة بغرزة منزلقة. الغرزة اللي بعدها تحت حرف الفي، وفي أول فراغ يقابلني أهو، أتمنى يكون واضح. أسحب الخيط وأخرج من الاتنين. الفراغ اللي بعده شايفين بيكون ده الشكل النهائي. هكمل بالطريقة دي لحد ما اوصل لآخر سطر في آخر فراغ.
وهرجع لكم تاني. وصلنا لاخر فراغ، بدخل تحت حرف الفي في جسم الشنطة وفي الفراغ المقابل، وبسحب الخيط واخرج من الاتنين بغرزة منزلقة. دلوقتي هبدأ اشتغل الغرزة المفترض ان هي في الكيرف. هنشتغلها فين؟ هنشوف مع بعض. بدخل تحت حرف الفي في جسم الشنطة، وبدخل تحت حرف الفي في الجزء الاخير، شايفين؟ تحت حرف الفي، واخرج بغرزة منزلقة. اللي بعده حرف الفي اللي بعده اهو، ده حرف الفي، بدخل تحت حرف الفي وليس الفراغ، واسحب الخيط واخرج بمنزلقة، وبكده اكون انتهيت من كيرف الشنطة. هشتغل بالطريقة دي على ال14 غرزة، واكمل المنطقة التانية اللي هما 23 غرزة بنفس الطريقة، وهرجع لكم تاني. ووصلنا للغرزة الأخيرة واللي قبل الأخيرة، هشتغلها بنفس الطريقة. هيتبقى معانا الغرزة الأخيرة، بشيل العلامة وتحت حرف الفي المقابل ليها بشتغل آخر غرزة منزلقة، وبكده يكون انتهى الشغل. بفصل الخيط وابدأ افنش من خلال ابرة التنظيف بالشكل ده. بنفس الطريقة ونفس الخطوات هنركب الجانب الآخر، وحابة اوريكم شكل التركيب بيكون عامل ازاي. اهو غرز المنزلقة، في المرحلة دي بعد تكوين وتركيب الشنطة تقدري تبطنيها، ولكن أنا هنا نظرا لضيق الوقت هتخطى خطوة البطانة وابدأ أركب معاكم السوستة. تركيب السوستة يلزمه إني أشتغل من جسم الشنطة حوالي سطرين، وعلشان أشتغل السطرين لازم تكون الحلقات تعلو ارتفاع الجوانب. شايفين الحلقات دي؟ الحلقات دي اللي من خلالها هشتغل سطرين من غرز الحشو ويعلو ارتفاع جوانب الشنطة، وكذلك في الجانب الآخر ارتفاع اهو الجانب. حتما ولابد اني اشتغل السطرين اعلى ارتفاع الجانب، وده هيكون من خلال الحلقات دي. هوريها لكم بالإبرة اهي.
من أول حلقة هتقابلني. بتني كده الجانبين وبحدد السطر اللي هشتغل عليه. أول حلقة هتقابلني أهي، بدخل بالإبرة واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل كمان غرزة حشو، ودي تعتبر أول غرزة. طبعا باخد الخيط تحت الشغل عشان الفينش. في الحلقة اللي بعدها مباشرة هدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو وباخد الخيط تحت الشغل. هكمل بالطريقة دي لحد آخر غرزة. وللعلم هتلاقي نفسك بتشتغلي على 24 غرزة. ووصلت لآخر حلقة هتقابلني، بدخل بالإبرة واشتغل غرزة حشو، ودي تعتبر الغرزة ال24 والأخيرة من السطر. هنا مش هرتفع سلسلة، هقلب الشغل مباشرة وافرد الخيط، وفي نفس الغرزة اللي الخيط خارج منها بدخل تحت حرف الفي واشتغل غرزة حشو. هكمل لنهاية السطر بنفس الطريقة. انتهيت من شغل سطرين في الجانب الأمامي وفي الجانب الخلفي زي ما انتوا شايفين اهو، سطرين وكمان سطرين، ودول من خلالهم هنركب السوستة بحيث لما تتقفل بالشكل ده. لو ملاحظين ارتفاع السوست أعلى من ارتفاع الجوانب، وده المطلوب. دلوقتي هبدأ أركب اكسسوارات الشنطة. دي مسامير للقاعدة بتعمل على ثبات الشنطة من الأسفل. مسامير دي بتتباع في جروبات الأونلاين. طبعا قاعدة الشنطة زي ما انتوا شايفين مدية الشكل المستطيل، فأنا هنا بحدد حوالي 12 سطر، بفوت حلقة وادخل في اللي بعدها مباشرة وادخل المسمار، وبنفس الطريقة على نفس السطر بركب المقابل ليه في الأربع جوانب. دلوقتي هبدأ أركب يد الشنطة في المنطقة دي. هي يد معدن جودة عالية وخامتها حلوة جدا. بحطها بالطريقة دي وابدأ أثبتها بإبرة التنظيف مع نفس لون خيط الشنطة بالشكل ده.
ودلوقتي هبدأ أنظف الخيط. المرحلة دي مهمة جدا جدا، وهي رسم هيكل الشنطة. بتتبعي الخطوات اللي أنا بنفذها لأنها هتساعدك جدا في إنك تحددي شكل الشنطة في تركيب القفل وكمان حلقات سهلة الفتح. في منطقة اللسان هنا هنبدأ نركب القفل. أنا هنا اخترت القفل الهرمي، وده الذوق بيكون راجع ليكي. القفل الهرمي بيكون زي ما انتوا شايفين، بيتفتح بالشكل ده. السنون اهي، ده الجزء اللي بيتركب فيه اللسان هنا. والجزء التاني بيكون فيه السنون المعدن اللي من خلالهم بيدخلوا ما بين الغرز ويتثبتوا في جسم الشنطة. القفل سهل وتركيبه سهل، بيتركب في جسم الشنطة وبيكون مرفق معاه القطع المعدن لثبات القفل. بيتركب هنا بالشكل ده. انتهينا من تركيب القفل، ولكم أن تتخيلوا أن الشنطة دي مش مدعمة. بضم الجوانب بالشكل ده، وببدأ أجيب حلقات سهلة الفتح وضم جوانب الشنطة من خلالهم زي ما انتوا شايفين. فأول غرز تحت حرف الفي من كل جانب الأمامي والخلفي بدخل الحلقة زي ما انتوا شايفين، والغرزة المقابلة ليها في الجانب الخلفي بدخل الحلقة. خلاص كده الحلقة اتركبت، وفي نفس الكلام في الجانب الآخر. حبيت اوريكم باقي اكسسوارات الشنطة، وهي السوستة وملحقاتها. السوستة خامتها ممتازة، جودتها عالية جدا، حرصت انها تكون متناسقة مع لون الشنطة. الملحقات وهي النهايات والمسامير وكمان الجرار. فيديو النهاردة برعاية جروب ناهد حمدي كروشيه ماركت. هحط لكم لينك جروب الخامات في الديسكريبشن بوكس. اتمنى تدخلوا الجروب وتشوفوا الخامات وتشوفوا التفاصيل. لو عجبك الفيديو اتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك اي اشعار لاي فيديو جديد انا بنفذه. اتمنى اشوف تطبيقاتكم على جروب ملتقى الفن الجميل. هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس. اشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.